رئتيك ستصبح مثل رئتي الطفل حديث الولادة مع هذا الشراب الطبيعي المضاد للسعال وضيق التنفس والتهاب الشعب الهوائية والحنجرة. سيحميك من البكتيريا والفيروسات ولن يسمح لها بالدخول إلى رئتيك. قبل المرور إلى طريقة تحضير الوصفة، احفظوا الفيديو حتى لا تفقده. سنحتاج إلى برتقالة. قم بإزالة الجزء العلوي من قشرة البرتقالة، ثم قم بإفراغها من اللب. البرتقال غني بفيتامين سي الذي يعمل على تقوية جهاز المناعة ومحاربة الإنفلونزا. سنحتاج إلى فص من الثوم. قم بتقطيع الثوم إلى شرائح صغيرة. يعتبر الثوم مضاد حيوي طبيعي لعلاج نزلات البرد، التهاب الحنجرة والتقليل من احتقان الجهاز التنفسي. ضع شرائح الثوم بداخل البرتقالة. سنحتاج إلى قطعة صغيرة من الزنجبيل الطري. قم بتقطيع الزنجبيل إلى شرائح صغيرة. يحارب الزنجبيل الفيروسات ويقي من الإصابة بنزلات البرد وينظف الرئتين. ضع شرائح الزنجبيل أيضا بداخل البرتقالة. أضف ملعقة صغيرة من العسل الطبيعي. العسل يقضي على البكتيريا التي تسبب تهيج الحلق. ضع قشرة البرتقالة في مكانها وأتركها لمدة ساعتين. بعد مرور ساعتين، قم بعصر البرتقالة جيدا لاستخراج عصيرها وعصير المكونات الأخرى. ستساعدك هذه الوصفة على تقوية جهاز المناعة لديك وعلاج كل مشاكل الجهاز التنفسي. من فضلك ضع إعجابا للفيديو تقديرا لمجهوداتنا. يمكنك أخذ هذا المشروب مرة واحدة في الصباح على الريق قبل وجبة الفطور. أما بالنسبة للأطفال أقل من 12 سنة، يمكنهم أخذ ملعقتين صغيرتين في اليوم. استمر في ذلك يوميا لمدة 7 أيام متتالية. ستشكرني بإذن الله على الوصفة. أتمنى لكم الشفاء العاجل.